السلام عليكم. الاغلبية عنده هاد الجراره الكبيرة اللي كيكون فيها خمسة ديال الخطوطه. ها هي هذه اللي فيها اللي في ال gris. الا بغيتي هذا ترجعيها غير بهاد الخطوطه تجيك شباكيه صغيره، كتنقصي منه غير واحد الراس. بحال هادو راه فيهم خمسة، غادي نحيد غير واحد. كما كتشوفوا راه حيدت غير واحد. كتنقصي غير هذا بلا ما تشري وحده اخرى جديده. دوك اللي فيهم اليدين في ال rose والاخرين، المهم دوك اللي فيهم غير ربعه الخطوطه يكفي انك تنقصي فيها غير واحد الدواره، صافي تخدمي بها. انا نوريكم طريقتها. بالنسبة لطريقتي في الشباكيه، راني تنورقها باش كتجي مبوقه وتنقطعها بهاد الطريقة وتندوزها في الماكينه، صافي، وتندير ليها مزيان بهكا. تنشد هاد جوج جناب وتنورك مزيان. هانتوما طريقتي في التشباك ديال الشباكيه.